الياس دابا صونا ليا، قال لي يلا معايا، راه الميمه ديالي صونات ليا، قالت لي والو، جي دابا دابا. خلونيش اخويا، قال لك باقي صغير، باقي صغير. اش بان لك انت يا اختي؟ انا ما عنديش مشكل، كي قلتها ليه هوايا، اي حاجة بغاها نوفرها ليه، يعني ضروري خاصو يتزوج بيا، خاصني نتزوج بيه. ولكن ما خاصكش تكون طماع. تبكيش، صافي صافي الياس، صافي صافي، ترجل، صافي، ما تبكيش. صافي. انا عارفك عشيري كتبغي، عاودتي ليا كلشي. الياس، صافي عشيري. صافي الحبيبة ديالي، صافي الوليد، صافي صافي. دابا اختي راه بزاف الصداق، ويلي الدريه ديال بيتو تا هي مقلقة. صافي، انا ما بقيتش باغا، ما صدقش معايا، ما طلعش معايا راجل. علاش؟ وبدا كيتحاسب معايا وما مرفاش لي يقول لي لا ما نعطيكش. شوفي اختي، انا حاضر لواحد ال plan. شنو هو؟ هو اللي شرا لك هاد الخاتم وهاديك. اه، هو اللي خداهم ليا. صراحة الله، وضربت تماره باش جمع هذوك الفلوس باش خدا هادو. بعدا كاين راه نقرق هادو بجوج. الدري بيتشو كيتهلا في الدريات والله. شوف سبحان الله، شي كيت دابا بيتشو مهلي في الدريه وهي ما بغاتوش، والياس مهليه في الدريه ديالو ودارهم ما باغي. شوف فاهموا الدراري دابا. الياس حل واحد، ما بغاوش داركم اخويا، هرب انت وياه والله. هذا plan. هرب انت وياه. هي شوف هي مالك الياس؟ تبارك الله، هي ميسر ليها الله، عندها الفلوس، passeport عندك انت، يلا جيتي من تايلاند رجعت ويا لتايلاند، عيشوا، الله يسهل عليكم. والدريري الله يجيب ليها شي ود الناس. بغيتي اختي نصالحك مع بيتشو ولا لا. نصالح؟ ما بغيتش نتصالح معاه. وهادشي اللي عطا الله بيتشو مع.